السلام عليكم خالتي. اليوم نوريكم بوانوار كيفاش تصرفوا وكيفاش تمدوا الدواء اللي رايحين تعطيوه للزوج تاعكم. فرخ صغير اللي يكون عنده يومين ملي يفقس، بدا كلا ديجا كلاو هادو الصباح ديجا الماكلة كاين معاهم الحمد لله، ودوكا هبطت الماكلة كيما هذا مازال عنده شوية. بصح انا كي نوكلهم مانيش راح نشبعهم، نعطي لهم غير هكدايا تحكم اللونسيران تاعك تخرج شوية هكدايا. انا ندير تيراميسين، هاي كي ديرها راح ترفد وتعطي لكل واحد وحداش نقطة برك فقط. ديري يدك هنا هكدايا وتعطيه وتزيدلو شوية أكل عادي، كفاية بزاف عليه. بمجرد أنك تصدر هذا الصوت تاع الأم يفتح الزاوج فمه، هذيك ما تحبش ديرونجيهم لا تحركهم. نسحو الزاوج فمه. عندنا هذا الدوزيام ما نتوجه راح نسيه بعد نكونفيرمي ونقول لكم.